مساء الخير عليكم عرب اليوتيوب. هادي شحال ما جيتش. Bon, c'est pas une nouvelle اللي هادي شحال ما جيتش، على بالكم بلي هادي شحال ما جيتش. C'est دخلة تاع فيديو زعما شوية شوية عيانه، mais تبدا كيما هكا هي من ça fait longtemps تكون ما درتش فيديو، تجيك واعرة باش دير الفيديو الاولى، parce que تكون hors sujet complètement، ما بالك كاع على الدنيا تهضر ولا على الدنيا راهم مدابزه ولا شرح صاري ولا بالك راهم بالك يعلقوا في واحد ولا لما انت ما على بالك تجي كيما هكا تخلط ونقولوا حنايا، تولي كل واحد اللي زعما حل compte النهار الاول وراح يحوس يهضر مع العيرب. هنا يوتيوب كيما على بالكم راه معمر عيرب. Donc راني عاودت وليت. هادي تاني دخله عيانه تاع اللي لكم راني عاودت وليت، parce que راكم لاحظتوا بلي عاودت وليت. C'est pas une nouvelle، فاهم؟ هي على كل حال c'est difficile باش الواحد يعاود يولي. راني complètement hors sujet. وهل le problème تاعكم تاني c'est que راكم كاتليني بالقدر، parce que واحد الوقت كنتو تجبدوا البلا، تعايروا، طيحوا منا كيما هكا، سمعنا تعطوني دائما تعطوني la réplique كيما نقولوا حنايا، نجي ونهضر نجاوبكم. Ces derniers temps المجاملة راه كتلتني، زعما الايميل اللي تحله الناس. سمحوا لي بين نقول لكم حاجة vraiment، هذه زعما بين نقدم لكم des excuses على خاطرش راه عندي بزاف تاع les messages ما جاوبتش عليهم. عندي un compte email يوصلوا فيه les messages تاع يوتيوب، كي نحله نخلع، معمر. قريت البعض منهم، البعض مازال ما قريتهمش. اليوم الصباح بديت نجاوب برك، je pense quelques-uns منكم ils ont reçu des réponses. زعما سمحوا لي، راني ندير mon possible على بالكم، بين الخدمه، بين الدنيا، بين الاخر. هذه هي تانيك. بزاف اللي كتبوا لي زعما ماشي يعزوني وكل شيء، c'est vraiment gentil de votre part. زعما هذه حاجة مليحه، زعما تشوف بلي الناس ملاح عامة، malgré كاع اللي نجمو نقولوه. Donc voilà، هذه هي الدنيا. راني ندير في فيديو غير باش نولي زعما كيما هكا باش نوصل. لو كان كاش واحد نجم زعما يكتب لي commentaire ولا يكتب لي message ولا يقول لي علاه راكم تهضروا هاد الايامات، زعما تساعدني، خاطرش راني complètement dépassé، راكم فاهمين. تولي nerveux ملي تكون الفيديو تاعك الاولى كيما هكا، ومن بعد تسهل، من بعد تجيك ساهله. على بالكم في الجزائر في الجنايز شتا هو ال sujet زعما اللي يهضروا عليه في الجنايز كي تدخل في جماعة كيما هكا؟ قتلوني بهذا ال sujet، سيمانه وانا نسمع فيه، ال sujet تاع الملاير. فلان دا 200 مليار، هذاك دا 250، شي واحد اخر كيما ها يقول لك دا 300، هذاك وهي طالعه كيما هكا. باك تبدا صباح لله من تحط القهوة الاولى كيما هكا، تبدا غير بواحد دا 70 مليون. بداو بها كيما هكا، واحد مستغاليم داروا لهم كيعيطوا لها، داروا لهم subvention باش يحفروا البير، tu vois. Donc واحد يحفر في قبر ما هو تتخلصها، tu vois، يحفر بير روحه، donc يخلصوهم. معناها تبغي تحفر بير يقول لك 6 شهور تاع autorisation وتخلص وكل شيء باش يخلوك تحفر. اذا خلاوك، راهم certaines villes aux États-Unis قال لك الماء تاع النو تاعنا، قال لك الماء تاع النو اللي طيح في دارك، مثلا عندك دار، الماء تاع النو كان اللي كانوا يلموها، مثلا يدير tuyau كيما هكا من الماء تاع النو باش يسقي به من بعد، ولا قال لا ما تروحش الحق تلمو الماء تاع النو تاعنا، باش تشوفوا باللي نبغي نقول لكم كيما هكا، parce que حاجة هذيك راح تاع الجزائريين حاسبين رواحهم عايشين في جهنم. ما يهضروا على الجزائر، c'est vrai الجزائر فيها مشاكل وكل شيء، c'est vrai c'est vrai c'est vrai، بزاف مشاكل ماشي غير شويه. بصح ما تخيلوش بلي البلدان الاخرين برا c'est زعما جنة، c'est تاع الدنيا، دنيا مريحه ودنيا هانيه وكل شيء. Donc قلت لكم في الجزائر قالوا لهم نعطوكم 70 مليون باش تحفروا بير سيدي، باش تحفر بير روحك. هي شنو ولاو يديروا في مستغاليم؟ يقبضوا الارض كيما هكا، يحفروا على الزهرة، يحفروا، يحفر ب 5 متر، 6 متر، هي وما جابت حلبة البقر. هي ومن بعد يعيط la commission هذوك تاع les puits، يقول لهم جماعة راني حفرت un puits، روحوا تشوفوا باش تعطوني هذيك المعاونه. هيا يجوا دوك الناس commission يجوا، ومن يعرفهم راهم جايين يجيب تراكتور، يجيب citerne تاع الماء، هيا ويعمر البير، فاهمين؟ يجوا هما يركبوا كيما هكا، يسيبوا الماء يسنيو، يعطوا 70 مليون. 2 jours plus tard جيت وليت بالماء راح. Donc. تبدا l'histoire كيما هكا ب 70 millions، ومن بعد تبدا تطلع غير بشويه. بعد مع 8 تاع الصباح راك 70 millions، 9 déjà راك لحقت المليار الاول déjà، لحقت على une histoire تاع اللي دار prêt على 10 تاع الناس، دا les كواغط تاعهم ودار عليهم des prêts، ومن بعد رقد على الدراهم، ومن بعد تولي في الديوانه، وفي الديواني اللي خلص 100 millions باش طلعوا بلاصته، ومن بعد هذيك من 100 millions دار ولا في 2 مليار في 6 شهور الاولى، راكم فاهمين. ومن بعد تولي في الديواني تاع اللي عطاوه طابله شيكولا باش فوتوا سخفوا، راكم فاهمين، تاع سخفوا بطابله شيكولا، ومن بعد فوتوا صندوق تاع سلاح. بعد بشوية تطلع كيما هكا، تطلع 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 هكا، ما تجي تضرب عليك 12، ما يجي وقت الفطور راك déjà في 100 مليار طالع. زعما على بالك لي زعما تكونش انسان تاع دراهم، زعما هاد les chiffres يدوخوك هكا، مي تبقى تسمع كيما هكا زعما تدوخ تدوخ. Enfin, en même temps تشوف ناس كيما هكا، تشوف عباد ماكله مشي لاحقينها، ولا مشي لاحقين باش يقروا ولادهم، ولا مشي لاحقين باش يشري chaise roulante ولا كيما هكا. تشوف الاخرين يهضروا les milliards. Enfin, هذا هو ال problème تاع الجزائر اللي راح تهضروا، c'est que زعما الرشوات تاع الطريق. حاجة أخرى ثاني زعما ديما نقولها للعرب، لاحظتها، ما تعزيش خوك في باباك، راك فاهم؟ انا نعطيك un exemple بعيد عليك، زعما بعيد عليك، لو كان باباك يموت مثلا ما تعزيش خوك فيه، راك فاهم؟ Parce que انت ثاني تعزى فيه. هذه زعما ملاحظة ثاني، parce que des fois الدنيا تعزي à tort et à travers كيما هكا، اللي يجي يعزي تحير. شنو بغيت نقول لكم؟ ها هو راني وليت من الجزائر، bon وليت il y a longtemps، الوقت يفوت بالخف. Bon, غادي نروح ندير هالفيديو غير هكا خفيفة كيما هكا باش زعما ندخل معاكم في المجال، نشوفكم واش راكم ديروا وكلشي، ومن بعد بشوية نقدر بال rythme هذا، غير ال démarrage كيما هكا، هذا غير ال démarrage. Après ال démarrage هاد السيارة مش تاعي، هادي تاع مدام، راها مسلفتها لي، الواد l'auto تاع مدام. على كل حال طبعا غادي نقول لكم باش ما تضربوش بعين، على عندكم العين قاطعة، من العين ما تفوتش normalement à travers vidéo ولا حاجة كيما هكا، بصح ما تحسيش، jamais savoir. Bon, تهلاو في رواحكم يا عرب الديزاد يوتيوب. Et puis ça dépend، لا الى تحد ما راه هنا، زعما الى رحتو فيها، زعما الى درت فيديو زعما تحد ما جا يهضر وكل شيء، زعما ça veut dire باللي جماعة تفركتت، تتقدر جماعة تفركتت، جماعة تفركتت، ما زيدش نجي. بصح لا زعما شفتكم مازلتو هنايا، مازال الدنيا ملايمه، هي نعاود نوليو صاي. تهلاو في رواحكم.